ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. الله يحييك ما شاء الله. ربنا فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله ربنا الأكبر ما شاء الله. ربنا اغفر ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. الله. حياك الله ما شاء الله.
قاری ظهور الحسن صاحب جید مجدهم